السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الطلبة والطالبات في هذا البث المباشر اللي غادي يكون كحصة مباشرة في مادة statistique descriptive. إن شاء الله اليوم غادي نخدموا على le chapitre ديال les séries statistiques à deux variables، puisque شفت باللي الأغلبية ديال الطلبة عندهم شوية ديال المشاكل في هذا ال chapitre. Donc على ما يلتحقوا باقي الزملاء ديالكم، ونتمنى منكم تبارطاجيو هذا ال live هذا باش كلشي يستافد. كذلك يمكن لكم ديروا un tag les amis ديالكم اللي كتعرفوهم راهم كيبريباريو دابا pour les examens ديال S1، سواء économie S1 او la biologie S3، puisque عندهم نفس ال module ونفس المفاهيم. Alors قبل ما نبداو ال chapitre ديالنا اليوم، اول حاجة بعدا بغيت نسولكم واش كاين الصوت. Donc واش الصوت واضح باش ملي نشتغلوا على التمارين كلشي يكون كيوصلوا الصوت؟ Donc انا كنشوف les commentaires ديالكم، جاوبوني عفاكم واش الصوت ديالي مسموع وواضح. Très bien، donc مزيان كلشي وصلوا الصوت مزيان، هذه حاجة مزيانه. Donc قبل ما نبداو le module لابد غنديروا واحد le petit rappel على ما يلتحقوا باقي الزملاء. هاد le petit rappel مهم مهم بزاف، هما les notions de base ديال la statistique descriptive، شوية ديال ال théorie. Alors la statistique déjà c'est un ensemble ديال les outils scientifiques، واحد المجموعة ديال الاليات العلمية كنوظفوهم باش ندرسوا واحد الظاهرة، نحلوا المعطيات ديالها ونعطيو une interprétation، يعني تاويلات. هنا في la statistique كاين بعض الامور اللي خصكم ضابطينهم، شي حوايج des terminologies، مصطلحات اللي خصو يكونوا ضابطينهم. اول مصطلح واللي هو la population. Donc population comme premier terme. Donc la population اللي هي الساكنة ولا الساكنة الاحصائية. Donc شنو هي la population؟ C'est tout simplement ببساطة ال population هي الفئة المستهدفة من شي دراسة احصائية. ملي كندير انايا شي دراسة احصائية une étude statistique، راه لابد كاينه واحد الفئة مستهدفه. هذيك الفئة اللي انا كنمشي كنسولهم وكناخذ من عندهم الاجابات، هذيك الفئة هي اللي كنسموها la population. وهنا comme remarque، la population بالعربية هي الساكنة، هذا ما كيعنيش ان la population راه ديما بنادم، d'accord؟ راه في statistique راه ماشي ديما كندرسو بنادم، نقدروا ندرسو des objets، نقدروا ندرسو des établissements، نقدروا ندرسو n'importe quoi. المهم راه كيتسمى une population، ولكن اللي تركزوا عليه population ماشي هي بنادم، d'accord؟ ماشي ديما. اهم مصطلح اللي من بعده اللي هو caractère او la variable. Donc بالعربية الميزة. Caractère او la variable هو اهم حاجة في la statistique. شنو زعما caractère؟ ال caractère هو انت شنو مشيتي كدرس، او لا بصيغة اخرى c'est le sujet ديال l'étude statistique، هو موضوع الدراسة الاحصائية. ملي كنديروا une étude statistique ما يمكنش نديروها غير هكاك بلا موضوع، لابد كاين واحد le sujet. Par exemple غادي نمشيو عند واحد l'amphi ديال الطلبة ديال العام الاول نسولوهم شحال خداو ال bac، d'accord؟ Donc هنايا الا سولتكم شكون هي la population، راه باينة هي les étudiants ديال داك l'amphi، الفئة المستهدفة. الا سولتكم شكون هو le caractère، يعني هذيك الفئة المستهدفة علاش سولتها، هذاك هو اللي كنسموه le caractère. Donc bien sûr le caractère في هذه الحالة غادي يكون هو la note du baccalauréat. نزيدو دائما في السياق ديال le caractère، الا جينا هنايا نتعمقوا فيه اكثر الانواع ديال le caractère. Donc كيف ما كتعرفوا كاينين deux types du caractère en général. Donc عندي le caractère او لا le variable، بحال بحال. Le caractère فيه جوج ديال الانواع، كاين ما يسمى le caractère او le variable quantitative، وكاين ال qualitative. جوج الانواع خاصكم تكونوا ضابطينهم وتعرفوا كيفاش تميزوا ما بيناتهم ديال le caractère. Le caractère اللي كيكون quantitatif وال caractère اللي كيكون qualitatif. Quantitatif جات من quantité، و quantité هي كميه، يعني شي حاجة كتعبر. Effectivement، ال caractère quantitatif هو اي caractère يمكن لنا نعبروه بصيغة اخرى، اي caractère يمكن لك تعبر عليه بالارقام، des chiffres. مثلا الا سولتكم انا على la note du bac ديالكم، ال caractère هو la note du bac، واش غتجاوبوني بالارقام او لا بالحروف؟ سولتك على la note، donc bien sûr غتجاوبني بالارقام، هذا كيتسمى quantitatif. الا سولتك la couleur préférée، واش هذا كيكون quantitatif؟ واش la couleur préférée غتكون quantitative؟ لا. علاش؟ حيت الا جاوبتيني ما غتجاوبنيش برقم، غتجاوبني بكلمه، غتقول لي روج ولا noir ولا vert، en général غتجاوبني بكلمه ماشي رقم، c'est-à-dire ماشي quantitatif وانما qualitatif. Qualitatif هو داك ال variable اللي كيتعبر عليه بالكلمات ماشي بالارقام. Alors هذا ال quantitatif كاين وسط منه جوج ديال الانواع، كاين ما يسمى le quantitatif discret ou le quantitatif continu. Donc هادشي راكم عرفتو، juste كنديرو un rappel وصافي، تسخينه، غير شوية ديال التسخينات. Alors شنو زعما discret، continu؟ Déjà هاد discret و continu راه جوج ديال quantitatif، يعني داك ال variable اللي كيتعبر عليه بالارقام، بالاعداد. هاد الاعداد فيهم جوج حالات، يا اما يكونوا اعداد صحيحه طبيعيه، d'accord، هاد ال variable الا كان quantitatif وكانوا دوك الاعداد اعداد صحيحه طبيعيه، ديك الساعات كنقولوا باللي le variable il est discret. شو زعما اعداد صحيحه طبيعيه؟ Tout simplement يعني انا هاد ال variable كينتمي لمجموعة اعداد صحيحه طبيعية اللي هما شنو؟ 0، 1، 2، 3، ainsi de suite. ما فيهمش الناقص، ما فيهمش شي عدد سالب، ما فيهمش الفاصله، ما فيهمش الجذر، يعني غير اعداد صحيحه طبيعيه. مثلا الا سولتكم على le caractère اللي هو la note du baccalauréat، واش هذا le caractère يقدر يكون، bien sûr هو quantitatif، واش يقدر يكون discret؟ واش la note du baccalauréat est un variable discret؟ Donc لا، ما يمكنش يكون discret. علاش؟ هو راه continu، puisque الا سول شي واحد على la note du bac راه يقدر يقول لي 15 ونص، 15.5، يعني ما بقيناش في عدد صحيح طبيعي. هذاك اللي ماشي discret، c'est-à-dire continu، يعني en général كينتمي ل R، tous les nombres، d'accord. Un autre variable، نلقاو شي مثال، شي variable يكون discret، bien sûr quantitatif. مثلا الا درت une étude statistique على le nombre de frères، عدد الاخوة عند الطلبه. Donc عدد الاخوة عند الطلبة bien sûr راه هو quantitatif، حيت الا سولتك شحال من اخ عندك غتجاوبني بعدد، ما غتقولش لي كلمة. هذاك العدد اللي غتعطيني واش هو صحيح طبيعي ولا ممكن يكون عدد حقيقي؟ Sûrement صحيح طبيعي. ما يمكنش نسولو شي واحد شحال عندك من اخ ويقول لك عندي 3.24 اخ، لا، هذه ما كايناش. يا اما يقول لنا 0 او لا 1 او لا 2 او لا 3 او لا 4 الى اخره. Donc هذاك variable اللي هو discret. Et pour le continu، يعني كاع les variables اخرين، مثلا la note، le salaire، l'âge، la taille، ainsi de suite. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا هذه القضيه. ندوزو pour le qualitatif. Le qualitatif هو هذاك le variable اللي ما كنعبروش عليه بالارقام وانما كنعبروا عليه بكلمات، وهذا مثلا la couleur، مثلا l'origine، ainsi de suite، la nationalité الى اخره، كاع les variables اللي نعبروا عليهم بكلمات. هذا ال qualitatif فيه حتى هو ثلاثة ديال الانواع وسط منهم، كاين فيكم اللي قراوهم، كاين فيكم اللي لا، ماشي مشكل نشيروا لهم. Alors في ال qualitatif كاين ثلاثة الانواع. كاين le qualitatif الاول اللي كيتسمى ordinal، qualitatif ordinal. Alors شنو زعما ordinal؟ Ordinal جات من ordre، و l'ordre هو الترتيب. امتى كيتسمى ال qualitatif ordinal؟ مني هذاك ال variable كياخذ des modalités، زعما كياخذ نتائج، هذوك النتائج نقدروا نرتبوهم. مثلا الا سولتكم على ال variable اللي هو la mention du baccalauréat، déjà راه هو qualitatif، حيت الا سولت شي واحد على la mention ما غيجاوبنيش بعدد، غيقول لي bien، assez bien، très bien، مزيان، هو qualitatif. واش هو ordinal؟ Oui. علاش؟ لان دوك les modalités، يعني النتائج اللي هما assez bien، bien، très bien الى اخره، كنقدروا نرتبوهم سواء تزايديا او لا تناقصيا. تزايديا نقول passable، assez bien، bien، très bien، او لا بالعكس تناقصيا. En général كيترتبوا، كنسموه ordinal. النوع الثاني في ال qualitatif دائما واللي هو nominal. Alors nominal هو ال variable اللي les modalités ديالو ما كيترتبوش، d'accord، ما كترتبش. بحال مثلا la couleur préférée، الا درتي une étude statistique على la couleur préférée غيجيوني بزاف les modalités. ملي كنقول les modalités يعني النتائج، بحال مثلا rouge، noir، vert، jaune، كل واحد شنو غيقول ليا. واش نقدروا نرتبوا les modalités؟ ما يمكنش، ما نقدرش نرتب les couleurs، d'accord. Alors هذا كيتسمى nominal. وكاين le dernier cas واللي هو binaire. Alors le variable binaire، bin. هي جوج، bin كتعني جوج. Binaire هو هذاك le variable qualitatif اللي كياخذ juste جوج ديال les modalités. يعني ملي غديروا une étude statistique غيجيوك فقط جوج اجابات. مثلا شي مثال، فكروا في شي مثال يكون binaire très simple، le sexe par exemple. الا مشيت لواحد l'université ودرت une étude statistique على le sexe des étudiants، نشوف شحال عندي ديال les hommes، نشوف شحال عندي ديال les femmes، هذاك غادي يكون qualitatif bien sûr، ما كيتعبرش عليه بالارقام، وغادي يكون binaire. علاش؟ حيت كاينين غير جوج اجابات، homme femme، ما كاينش شي حاجة اخرى. Donc هذه une petite intro على les notions des variables. يمكن لكم تنوطيو هاد الخطاطه هذه بالنسبة للناس اللي بغاو ينوطوها، وندخلوا ان شاء الله le chapitre ديال les séries statistiques à deux variables. اذا على بركة الله نبداو le chapitre ديالنا اللي هو les séries statistiques à deux variables. شفتو في les séries statistiques à une variable فاش كنديرو une étude statistique وكندرسو واحد الحاجة، تقدر تكون discrète ولا continue ما كيهمناش، المهم كندرسو un seul variable سميناه X. Alors ملي كندرسو كنقدروا نقادو un tableau تنمثلو فيه les données على حسب le variable كيف داير. Après غنحط لكم واحد ال résumé باش تعرفوا كل طابلو امتى كنحطوه. Bien sûr كنحطو le tableau كنقدروا نحسبوا la moyenne، le mode، la médiane، ainsi de suite، كاع دوك les paramètres. هنا في هذا ال chapitre كندرسو جوج ديال الحوايج في نفس الوقت، كندرس جوج ديال les variables. يعني فاش كنمشي une population ما كنسولهاش غير على واحد الحاجة، mais plutôt كنسولها على جوج ديال الحوايج باش نحاول ما امكن ندرس العلاقة بيناتهم الى اخره. Alors pour l'économie par exemple، الناس l'économie ملي فاش كيحتاجوا les séries statistiques à deux variables، par exemple ملي كيبغيو يبيعوا un produit كيخصهم هو الاول يدرسوا ديك la population كيفاش دايرة، يدرسوا la population كيفاش كتصرف في le budget ديالها. يعني غيدرسوا العلاقة ما بين le salaire ديالهم مع par exemple les dépenses ديالهم، ainsi de suite. هنا كنحتاجوا les séries statistiques à deux variables. Alors donc كيف ما شفتوا les séries statistiques à une variable كنقادو un tableau، راكم عرفتوا الطابلو كيف داير. Pour le cas ديال deux variables كاين عندنا ما يسمى les tableaux de contingence. هاد les tableaux de contingence هما des tableaux كنمثلوا فيهم جوج ديال ال variables، جوج ديال les variables en même temps. Alors كيفاش كيكون التمثيل هنايا؟ ملي كناخذ يكون deux variables X et Y، كندرس جوج les variables، يعني كل variable في هادو عنده des modalités ديالو، عنده نتائج اللي كياخذها. مثلا غادي ندرس par exemple مثلا غادي ندرس la note du bac مع la note ديال S1 بالنسبة للناس اللي دوزو S1، جوج ديال الحوايج باش ندرس العلاقة بيناتهم. Alors la note du bac كتاخذ des modalités مثلا مجالات الى اخره. La même chose بالنسبة ل Y. En général كنحطوهم في واحد le tableau بحال هذا الشكل. Bien sûr هنا كتكون عندي X وهنايا Y، هنايا X les modalités اللي كياخذ X، d'accord، X 1، X 2، X 3 الى اخره. المهم en général كاينه هنا X i، donc نقدر نسميها X i. هنا كتلعب X i حتى لاخر modalité واللي هي X p. يعني الا سولتكم هنا شحال كاين من modalité ديال X، راه كاين p ديال les modalités، تفهمنا؟ Pour Y la même chose، غير هو X رابطينها ب i، هذه عقلتوا عليها X i N i F i باينة. دابا ملي كيتزاد Y ما غنسموهش حتى هو i، غنعطوه un autre indice غنسموه j، غيولي Y j. كياخذ حتى هو des modalités ديالو Y 1، Y 2، Y 3، Y 4 الى اخره. المهم كاين هنايا Y j، شوف انت j شنو غتعطيك. اخر valeur كنسموها Y q. يعني الا سولتكم شحال من modalité كاينه هنا راه كاين q ديال les modalités، تفهمنا؟ دابا هنا اللي كيهمنا هو هذا الوسط هذا، donc غادي نحاول نديرو encadrer باش يبان لكم. Voilà. Donc هاد الوسط هذا اللي encadré تو، نتمنى يكون كيبان لكم تما في ال live. هاد الوسط هذا، هاد les valeurs اللي كاينين هنا، اش كيكونوا؟ غادي ندير un flashback في le cas ديال une seule variable. في la table ديال discret par exemple، كنقولوا هنايا x i، وهنايا كنحطوا n i، f i، الى اخره. هاد الثلاثة راكم عرفتوها. مثلا غنحط des modalités هنا، مثلا عندي 0، 1، 2، 3، ainsi de suite. قدام 0 n i، شنو زعما n i ديال 0؟ C'est-à-dire l'effectif اللي ديال 0. شوف 0 شحال عندك من مره، مثلا كاينه 43 مره، واحد كاينه 20 مره، جوج كاينه 15 مره، ainsi de suite. اشنو كتعني هادشي؟ كتعني بلي la modalité 0 راه عندي 43 مره، la modalité 1 راه عندي 20 مره، la modalité 2 عندي 15 مره، وهي غادا. Bien sûr، الا جمعت هادشي كامل راه كنلقى ما يسمى l'effectif total n. مزيان. دابا هذا في le cas ديال une seule variable. ندوزو دابا لهاد le cas اللي عندنا حنا ديال deux variables. اش كيعني هاد الكتبة هادي اللي كاينه هنا؟ هذا العدد اللي كاين هنا، الا شفتو راه مكتوبة n 1 1. هذه الاشارة ما كتقراش n 11، كتقرا n 1 1. هذه اللي حداها كتقرا n 1 2. علاش n 1 1؟ علاش n 1 2؟ Déjà هاد n هذا c'est un effectif. هادشي اللي الوسط راه هو l'effectif. هنا في le cas ديال une variable، l'effectif غير عندي غير une colonne. هنا راه عندي tout un tableau اللي هو effectif. هنايا كتلعب n i j. Donc غادي نمسح le tableau باش نوضحوا هادشي شوية بشويه. n i j هو l'effectif اللي كيلعب هنايا. C'est-à-dire مثلا هاد n 1 1 اش كتعني؟ شنو هو المدلول ديالها؟ هاد n 1 1 سيادي راه هي بحال الا قلتي العدد ديال l'effectif، ولا العدد ديال les unités، ولا العدد ديال الناس، الا كاع بغينا نسموهم ناس، العدد ديال الناس اللي عندهم la modalité الاولى x 1 وعندهم la modalité في x وعندهم la modalité الاولى في y. يعني العدد ديال الناس اللي عندهم x 1 وعندهم y 1. هذه اللي حداها اش غتكون كتعني؟ هذه غتكون العدد ديال الناس اللي عندهم x 1 ولكن عندهم y 2. الى نقصت مثلا هذه اللي هنايا، اش كتعني؟ هذه كتعني العدد ديال الناس. Donc هنايا شوفوا على حسب i، هنا كاينه i 2، c'est-à-dire العدد ديال الناس اللي عندهم la modalité x رقم i، شوف شنو هي i، وعندهم la modalité y رقم 2. تفهمنا؟ بواحد الطريقة واحدة اخرى، n i j راه هو l'effectif ديال الناس اللي عندهم la modalité x i و l'effectif ديال الناس اللي عندهم la modalité y j، تلاقي ديالهم. فهمنا؟ تلاقي ديالهم x i مع y j. هنا غنتفقوا على واحد الحاجة باش نسهلوا الحساب هذاك الشيء اللي جاي من بعد. شنو هي هذه الحاجة؟ i j، عقلوا مزيان على هذه، ديما i elle représente la ligne. هذه i elle représente la ligne، j كت représenter la colonne. La ligne، la colonne. I ديال la ligne، ديال السطر، j ديال la colonne. يعني شنو؟ يعني الا قلت لكم مثلا هاد n 2 1، n 2 1 اش كتعني؟ شكون هي i هنايا في هذا؟ Donc حنا ن développer وها. هذه شنو هي؟ i شحال كتسوى؟ j شحال كتسوى؟ Alors في هذا le cas عندي i هي 2. راه ديما i j، ما كنقلبوهمش، ما كنقولوش j i. I j، i هي 2، j هي 1. يعني هاد n 2 1 ماشي n 21، ما كتقراش n 21، كنقولوا n 2 1. n 2 1 بحال الا قلتي l'effectif اللي كاين في la ligne الثانيه، la ligne الثانيه، واللي كاين في la colonne الاولى. L'effectif اللي كاين في la ligne الثانيه، فين هي la ligne الثانيه؟ ها la ligne الاولى، ها la ligne الثانيه، ها la ligne الثانيه، ياك؟ La colonne الاولى، ها la colonne الاولى. فين بلاصة تلاقاو؟ هنا. Alors هذا هو n 2 1. فهمنا؟ الا قلت لكم n 3 1، شنو كتعني هذه الكتبه؟ كتعني l'effectif اللي كاين في la ligne الثالثه، colonne الاولى. راه ديما la ligne عاد la colonne. n 3 1، l'effectif اللي كاين في la ligne الثالثه، colonne الاولى. مزيان. Alors نكمل هنا toujours في la description ديال les tableaux de contingence. اشنو شفنا؟ Les modalités، شفنا l'effectif اللي كاين الوسط. انا دابا نهضروا على هاد العمود اللي كاين هنا، d'accord، مع هاد العمود، مع هاد السطر اللي كاين تحت. Donc كل واحد في هادو اشنو كيعني؟. هذا كيتسمى l'effectif marginal, d'accord, على حسب واش l'effectif marginal de x او لا de y. هذا السطر هذا كيعني l'effectif marginal. هاد n i point, n هادي c'est n i point, n i point. علاش سميناها n i point? Normalement كيخص تكون سميتها n i j, n i j. I هو ديال la ligne, j ديال la colonne. دابا باش تفهموا وتعقلوا عليها علاش سميناها n i point، انتبهوا معايا. من هذا مثلا، هذا العدد اللي كاين هنا لهذا العدد اللي كاين هنا، انا انتقلت من هنا لهنا، اشنو بدلت؟ واش بدلت la ligne او لا بدلت la colonne؟ شوفوا مزيان، من هنا لهنا اشنو بدلت؟ واش la ligne ولا la colonne؟ واش la ligne او لا la colonne؟ Donc بطبيعة الحال بدلنا la ligne، la colonne راه بقينا في نفسها, d'accord. بحال شي عماره، اعتبروها بحال شي عماره، وهذه تبقى وهذه تبقى وهذه تبقى. واش من هذه الطبقة لهذه الطبقة بدلتي الطبقه، بدلتي ال niveau ديالك، ولا بدلتي العمارة كامله؟ راه بدلتي غير l'étage فين كاين. يعني هنايا تبدلات la ligne. La ligne باش كنرمزوا ليها ب i، داكشي علاش بقات i. وشكون هي اللي بقات مفيكسيه ما تبدلاتش؟ La colonne اللي هي j، داكشي علاش بلاصة j درنا point. يعني راه colonne j راه مفيكسيه، كنسموه n i point. هاد n i point كيتسمى l'effectif marginal de ديال من؟ L'effectif marginal ديال من؟ يا اما ديال x يا اما ديال y. باش تعرف ديال من، شوف هذا مع اش من modalité، مع من مقابل. شوفوا مع من مقابل، مقابل مع هذا السطر. وهذا السطر ديال من؟ هذا السطر راه x اللي كاين هنا، c'est-à-dire l'effectif marginal de x. كيفاش كنديرو نجبدو هاد الاعداد اللي كاينين هنا؟ ساهله، juste كديروا la somme ديال كاع هاد الاعداد اللي كاينين في هاد la ligne كامله. Donc هنا كاملو la somme ديال هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا غيعطيك هذاك العدد تحطوه هنا. عاوتاني هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا غيعطيك واحد العدد تحطوه هنا، وهي غادا غتعمر la table كاملة، دوز عليها بهاد la somme باش تلقى l'effectif marginal de x. ارانا نهبطوا لهذا دابا اللي تحت، هذا سميتو n point j، n point j. علاش سميتو n point j؟ راه نفس البرهان. الا انتقلت من هنا، شوفوا معايا، من هنا انتقلت لهنا مثلا، ولا اي وحده فيهم، المهم من هنا انتقلت لهنا، اشنو بدلت؟ واش بدلت la ligne ou bien بدلت la colonne؟ Donc راه باينه، راك بقيتي في نفس la ligne. اشنو بدلتي؟ بدلتي la colonne، انتقلتي من colonne ل colonne، يعني la ligne بقات fixée. و la ligne هي شكون؟ هي i، داكشي على بلاصة i درنا point، نقطه. Alors que pour j راه هي اللي تبدلات، j هي la colonne، la colonne تبدلتي، راه هاد ال colonne ماشي هي هاد ال colonne، تبدلات la colonne، c'est-à-dire سميناه n point j. وحتى هو كيتسمى l'effectif marginal de، donc ديال من غيكون؟ Bien sûr غيكون ديال y، لانه مقابل مع ديال y، متوازي مع ديال y، فهمنا؟ Donc l'effectif marginal de y, c'est bon. Alors هذه واحد الحاجة بالنسبة le calcul ديال les fréquences. الا بغيتي تحسب la fréquence، التردد، عقلتو فاش كنقولوا f i؟ كلشي عارف هذه f i شنو هي؟ هي n i على l'effectif total n، هذه معروفه. ولكن دابا راه ما بقاش عندي غير f، ما بقاش عندي غير i، راه عندي دابا يا i وعندي j. Alors ما غاديش نبقاو نسموه غير f i، غيولي f i j. F i j بطبيعة الحال حتى هنا غتبدل، ما غتبقاش غير n i، غتولي n i j. وغنخدموا بهذه العلاقة pour le calcul ديال la fréquence, d'accord. يعني الا قلت لك مثلا la fréquence 3 2، راه هي نيت l'effectif 3 2 على l'effectif total. Mais هنا كيفاش؟ Bien sûr غير كيفاش غنجبدو 3 2، راه هذه حاجة صافي اتفقنا عليها. N 3 2 يعني l'effectif اللي كاين في la ligne الثالثة colonne الثانيه، l'effectif اللي كاين في ligne الثالثة colonne الثانيه. اما n l'effectif total كيفاش غدير تجبدو؟ راه tout simplement مني تحسب l'effectif marginal soit ديال x او لا ديال y. Déjà ما قلناش كيفاش كنحسبوا l'effectif marginal de y، راه c'est très facile. باش تحسب l'effectif marginal de y مثلا، بغيتي تشوف داك العدد اللي خص يخرج لك هنا، اش غدير؟ راه غير كتحسب la somme ديال كاع هذوك الاعداد اللي فوق منه, d'accord. غدير هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا، غتلقى هذا العدد هنا. باش تلقى هذا، la somme ديال كاع اللي فوق منه الى اخره. ملي كتلقى l'effectif marginal ديال x و l'effectif marginal ديال y، الا بغيتي تعرف شكون هو l'effectif total، اجمع غير هاد الاعداد اللي هنا ديال l'effectif marginal. غيعطيك واحد العدد n اللي هو نيت العدد اللي خصك تلقاه الا جبتي هذا. يعني l'effectif total عندك جوج طرق باش تجبدو، يا اما تجبد plutôt هما ثلاثه، يا اما تجبدو تحسب لي la somme ديال l'effectif marginal de x، هاد السطر كامل تنزل عليه بالزائد شوف شنو غتلقى، يا اما تجبدو ب la somme ديال l'effectif marginal de y، هاد السطر كامل تنزل عليه بزائد خصك تلقى l'effectif total، او لا بصيغة اخرى ولكن فيها شوية الخدمه، جمع كاع هاد الاعداد اللي عندك هنا في la table الوسط غتلقى n باش تعرف الحساب ديالك بلي راه correct. Alors on passe maintenant لواحد l'exemple، هذا غير شوية ديال ال théorie، هذا تقديم ديال les tables de contingence. ندوزو لواحد l'exemple، d'accord؟ Exemple نحاولوا نابليكيو فيه، نجبدو des données ونحطوهم ونمثلو un tableau. Donc نمسح le tableau. Ok, c'est bien. Donc شوفوا معايا هذا l'exemple هذا، قالوا لنا les données suivantes représentent les résultats d'une étude statistique, voilà, chez 30 étudiants sur le nombre de frères, sur leur nombre de frères, اللي هو X, et leur nombre de sœurs, اللي هو Y. Alors شنو كيعنيو هاد les données، هاد la série هادي اللي عطاونا هنا، اشنو كتعني؟ مثلا الا مشيت وخديت هذا العدد هذا اللي هنا، هاد le couple plutôt، ماشي عدد، c'est un couple لانه فيه زوج، فيه x و y. اش كيعني هذا؟ هذا راه واحد من دوك 30، هاد le couple راه بحال قلتي الاجابة ديال واحد السيد، واحد الطالب من دوك 30 طالب. مزيان، اشنو كتعني هاد الاجابة؟ راه قلنا بلي كاين x y، هذا هو ال x، هذا هو ال y. شنو هو x؟ C'est le nombre de frères، ها هي. Y c'est le nombre de sœurs، d'accord؟ Alors شنو كتعني جوج واحد؟ كتعني بلي هاد l'étudiant هذا راه عنده جوج ديال les frères وعنده une seule sœur، جوج ديال الاخوة وواحد الاخت، فهمنا؟ الى انتقلنا مثلا لهذا اللي هنا، هذا كيعني ان هاد l'étudiant عنده واحد الاخ وجوج ديال وثلاثة plutôt ديال الاخوات، فهمنا؟ Donc دابا خصكم تكونوا عارفين كيفاش تقراو les données ديال les séries à deux variables. دابا الا بغينا نمثلوا هاد les données هادو في un tableau de contingence. Donc, il faut créer tout d'abord un tableau, d'accord؟ اش كنديروا في هاد la table؟ هنايا في هاد القنت هذا كدير واحد الشرطة هنا، كدير x y، c'est-à-dire هاد السطر هذا راه les modalités ديال y وهذا les modalités ديال x. دابا باش غتعرف شنو هما الارقام اللي غتكتب هنا، حيت راه كلشي انت غتجبدو من انطلاقا من هاد التمرين. دابا y شنو هو؟ C'est le nombre ديال les sœurs، يعني هذا الرقم الثاني. شوف انت شنو هما هذا الرقم الثاني، شنو هما الاعداد اللي كياخذ. كنلاحظ بلي كاينه واحد، كاينه جوج عاوتاني، ثلاثه، voilà. Donc كاين واحد وجوج وثلاثه، كاين صفر، زيد شنو كاين مازال؟ C'est tout. عندي صفر وعندي واحد وجوج وثلاثه، هو اللي كياخذ y. Donc غتكون 0 1 2 3. Pour x la même chose، x هو العدد الاول، شوف شنو هما الاعداد اللي كياخذ بنفس الطريقه، غتلقاو بلي كياخذ صفر واحد جوج وثلاثة. هنا شنو هي la colonne؟ C'est ديال l'effectif marginal ديال من مقابله مع x، c'est-à-dire l'effectif marginal de x اللي كنسموها n. اش كتسمى؟ ديال x. من هنا لهنا كتبدل la colonne، اما plutôt voilà كتبدل la ligne، اما la colonne fixée، c'est-à-dire n i point، وهذه اللي هنا c'est n point j، d'accord؟ تعمار دابا كيفاش غادي نلقاو هاد les valeurs اللي كاين هنا؟ هاد العدد هذا اللي كاين هنايا اش كيمثل ليا؟ كيمثل ليا العدد، c'est un effectif، العدد ديال الطلبة اللي عندهم صفر اخ وصفر اخت، صفر اخ وصفر اخت. شوفوا نتوما هنا شحال من واحد عنده صفر اخ وصفر اخت. Donc نديرو un scan visuel rapidement. Donc voilà، ها واحد عنده صفر اخ صفر اخت، نكملوا. Donc عندنا juste واحد، d'accord؟ ندوزو للعدد اللي تابعو. هذا العدد شنو هو؟ هو العدد ديال الطلبة اللي عندهم صفر اخ ولكن عندهم واحد الاخت، 0 1. قلبوا على صفر واحد، شوفوا شحال غتلقاو فيه. Donc صفر واحد، ها واحد، صفر واحد، صفر واحد، ها جوج، ها ثلاثة، voilà عندنا ثلاثة. ندوزو للعدد الموالي واللي هو صفر جوج، صفر جوج، راه ما نقلبوش، راه ماشي هي جوج صفر، صفر جوج، حيت اتفقنا بالاول باللي x y ماشي y x. صفر جوج الى قلبنا عليها غادي نلقاو واحد. Donc نتوما تقدروا ديروا le scan، انا déjà حسبتهم باش ما نضيعوش الوقت. Donc بالنسبة لهنايا 0 3 عندنا جوج، 1 0 0 4 1 3 جوج 4 جوج 1 0 4 1 1. Voilà، احنا قدرنا نعمروا l'effectif partiel اللي كيكون وسط la table ديال ال contingence. Après كيبقى لكم، donc je crois باين كيفاش كنعمروا la table، ما فيهاش شي مشكل، juste كت analyser la série وكتبع. Donc في l'examen عندكم deux cas، يا اما يعطيكم شوية الخدمه، يعطيكم la série بحال هكا وخصك انت تخرج منها la table عاد غادي دير les calculs، يا اما غادي يعطوك la table واجدة غادي دوز انت تكمل الحسابات الاخرين. Donc حنا هاد les valeurs تقدروا تفيريفيوهم. دابا نحسبوا l'effectif marginal de X. كيفاش غنديروا؟ نلقاو هاد les valeurs كاين هنا، c'est-à-dire la somme ديال كاع هادوك اللي قبل. Donc غادي نديروا 1 زائد 3 زائد 1 زائد 2 كتعطينا 7، 0 زيد عليه 4 زيد عليه 1 زيد عليه 3، donc كتعطينا 8، جوج و 4 هي 6، زيد عليها جوج هي 8، و 1 هي 9، 0 و 4 4 5 6. C'est bien. ندوزو دابا l'effectif marginal de Y. Donc 1 زائد، attention، راه كاين شي وحدين كيكونوا ما عندهمش الفرانات كيمشيو كيحسبوا حتى هادو، حتى les modalités كيجمعوا مع l'effectif، راه c'est faux. راه كنجمع غير l'effectif، ما كنقيسش ال modalités، les modalités راه بوحدهم. 1 زائد 0 زائد 2 هي 3، 3 و 4 و 4 و 4، يعني 4 في 3 12، زيد عليها 3 هي 15، 1 2 4 5، 2 3 5، 1 1 هي 7. مزيان. دابا كيبقى ليا هاد la valeur اللي غادي نكتب هنا واللي هي شنو قلنا عليها؟ C'est l'effectif total. كيفاش كنجبد l'effectif total؟ Juste كندير هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي، او لا هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي، راه بحال بحال، خص نفس النتيجه. باش تعرف الحساب صحيح خص يعطوك نفس النتيجه. Alors هنا الا حسبنا غتعطينا 30، d'accord. Et déjà قالوا لنا في les données d'exercice que l'étude statistique درناها chez 30 étudiants. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش درنا حتى عمرنا la table، d'accord. نقدروا هنا نعطيكم une petite application. حسبوا لينا par exemple n جوج واحد شحال كتساوي، n ثلاثة ثلاثة شحال كتساوي، n point جوج شحال كتساوي، و n 3 point. La même chose pour la fréquence، F جوج جوج و F ثلاثة جوج. يلا، donc الا بغينا نحسبوا هاد les effectifs partiels، n جوج واحد، شنو زعما n جوج واحد؟ يعني l'effectif، n c'est un effectif اللي كاين في la ligne الثانية colonne الاولى. راه ديما la ligne عاد la colonne. La ligne الثانية فين هي؟ هي هذه، هذه هي la ligne الثانيه. ها la ligne الاولى، ها la ligne الثانيه، ها la ligne الثانية colonne الاولى. شحال هو داك العدد اللي تلاقاو فيه؟ La ligne الثانية colonne الاولى تلاقاو في zéro. N 3 3، la ligne الثالثة colonne الثالثه، la ligne الثالثة مع la colonne الثالثة جوج. N point 2، n point 2 فين راني خدام؟ واش في هذا l'effectif هذا او لا في هذا l'effectif؟ راه باينة باديه بال point، c'est-à-dire هذا، ولكن ال point 2 الثاني، ها الاول ها الثاني، هي 15. N 3 point، n 3 point راه باينة واش خدام في هذا، ولكن شنو وحده فيهم؟ الثالثه، ها الاولى ها الثانية ها الثالثة اللي هي 9. Pour la fréquence، F جوج جوج، c'est-à-dire n جوج جوج على n، يعني n جوج جوج اللي جا في la ligne الثانية colonne الثانيه، ها la ligne الثانية ها ال colonne الثانيه، هي 4 على n total 30. F 3 جوج، F 3 جوج يعني هي n 3 جوج على n total، اللي هي n 3 جوج la ligne الثالثة colonne الثانيه، هو 4 نيت، donc 4 على l'effectif total اللي هو 30. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا هاد l'application هادي ديال les tables contingence على هاد la série اللي خدمنا عليها وكيفاش جبدنا هاد les éléments هادو اللي كاينين هنايا. Donc من بعد هاد l'exemple غادي ندوزو اول حاجة مهمة واللي هما les distributions marginaux، سواء la distribution marginale de x او لا de y. Donc نمسح الطابلو ونكملو. Très bien. Alors, هنايا les distributions marginaux يعني شي حاجة هامشية، la marge ديال الهامش. Donc les distributions marginaux هو كيفاش تحول واحد la table اللي فيها جوج ديال les variables تحولها deux tables كل وحده فيهم فيها une variable. غادي نبداو ب la distribution marginale de x. فاش كتسمع la distribution marginale de x يعني راه ال variable هو x، صافي كيبقى عندك واحد un seul variable، يعني داكشي ديال ال chapitre الاول un seul variable اللي هو x. Alors كيفاش كنديرو نتعاملوا مع une table فيها deux variables نخرج منها la distribution marginale de x؟ اول حاجة كيخصني نكون حسبت l'effectif marginal de x و l'effectif marginal de y. فهمنا؟ هذه اول حاجة. من بعد شنو كندير؟ كنطراسي واحد la table. انا بغيت la distribution marginale de x، غنطراسي واحد la table فيها ال modalité x و l'effectif شنو هو؟ C'est l'effectif marginal de x tout simplement، بحال هادشي. Alors كناخذ les modalités ديال x، donc انا نكتبهم هنا عندنا x y. انا بغيت la distribution marginale de x كي غادي نحولها، juste غناخذ هذا الصفر كامل، هذا غناخذو كامل كيف ما هو نحطوه هنايا، غيبقى عندي هنايا غير x. وهنا غادي l'effectif شنو هو؟ Donc x i l'effectif شنو هو؟ C'est n i point. هذا l'effectif يعني l'effectif marginal de x، كتاخذ هذا مع هذا كتزاد وكتحط واحد table جديد. ها انتم تحطوا في une table اللي هي une table عادية ديال ال chapitre الاول. هنايا ملي كيولي عندك un seul variable راه تقدر تحسب ليه جميع les paramètres اللي كنعرفوا. يعني شنو؟ يعني نقدر ندير نمدد la table وندير هنايا f i وندير هنايا n i croissant n i décroissant الى اخره، نحسب كاع داكشي الاخر اللي كنعرف نقدر نابليكي عليه عادي جدا. فهمنا؟ Donc نحاولوا قبل ما نخدموا exemple ندوزو les paramètres ديال la distribution marginale de x. Bien. Donc فاش كتكون عندي la distribution marginale de x نقدر نحسب ليها les paramètres ديالها. Une fois كتعزل les variables كل واحد بوحدو تقدر تحسب لكل واحد la moyenne، la variance و l'écart type. Donc نبداو اول حاجة la moyenne marginale ديال x. كيفاش كتحسب؟ C'est tout simplement اولا الرمز ديالها كنسموه x double barre، d'accord؟ X double barre. La moyenne العاديه، la moyenne arithmétique العادية ديال une seule variable كنسموها x barre. هنا كتولي x double barre puisque عندي deux variables. Alors x double barre شنو كتسوى؟ هي واحد على n l'effectif total، donc n هو l'effectif total اللي هو هذا، d'accord؟ مضروبة في la somme من i كتساوي واحد حتى i كتساوي h. يلا ركزوا معايا، في la somme من i كتساوي واحد حتى i كتساوي h. كلنا كنعرفوا la moyenne، يعني هذه في هذه زائد هذه في هذه زائد هذه في هذه زائد هذه مقسوم على l'effectif total. شحال هو هذا؟ La somme من ديال déjà ديال x i من واحد حتى h، من واحد حتى لاخر modalité اللي هي x p. وشحال قلنا عندي تاع les modalités ديال x؟ C'est p. X i مضروبة في هذا l'effectif قدامها شنو هو؟ C'est n i point. ما غاديش نقولوا غير n i mais n i point، هذاك اللي خدينا. هذه هي la formule باش كتحسبوا la moyenne marginale de x. ندوزو la variance marginale de x. Bien sûr غنديرو exemple غتفهموا هادشي مزيان. La variance marginale de x راه هي واحد على n في la somme من واحد من i كتساوي واحد حتى i كتساوي p ديال x i moins x barre plutôt moins x double barre au carré مضروبة في n i point. يعني شنو كتشد باش تحسب la variance؟ كتشد x i، شوف شحال عندك هنا في x i، نقص منه x barre. شكون هو x double barre plutôt؟ شكون هو؟ هو la moyenne. يعني شنو؟ قبل ما تحسب ال variance راه ضروري تحسب la moyenne. الا قالوا لك في شي سؤال حسب لينا la variance، راه انت خصك تكون ذكي قبل ما تحسب ال variance حسب la moyenne ضروري، حيت sinon غادي تحتاجها من بعد. X i، شوف la modalité x i، نقص منها x barre ورفعها بال carré، ضربها في l'effectif ديالها، عاوتاني زيد عليها x i اللي تابعها، نقص منها la moyenne. وزيدها رفعها carré وضربها في l'effectif ديالها، وانت غادي نفس العمليه، كتجمع هادشي كامل وكتقسمو على l'effectif total، d'accord؟ Et finalement l'écart type marginal ديال x، donc هذا راه باين، l'écart type هو الجذر مربع ديال la variance. Donc هادو هما les formules اللي عندكم باش تحسبوا la moyenne marginale، la variance marginale و l'écart type في le cas ديال la distribution marginale de x. نحاولوا نطبقوا هذا الشيء على واحد l'exemple بسيط، d'accord؟ Donc la brosse فين هي؟ Donc نطبقوا هذا الشيء على واحد l'exemple. Voilà، donc عندنا هاد l'exemple هنايا. Donc هما déjà قادو لينا la table. Donc c'est plutôt هذاك l'exemple الاولاني اللي كنا خدمنا ديال la série، d'accord؟ Donc هو هذا نيت. Donc بغينا نحسبوا مثلا la moyenne marginale de x. قبل ما نحسب la moyenne marginale de x خاصني نقاد la distribution marginale de x، وقبل ما نقاد la distribution marginale كي خاصني نقاد l'effectif marginal. Donc هادشي هو اللي غادي نديرو. غادي نعاودو نديرو هنايا x y، هنايا سميتو n، n h c'est n i point، وهنايا n point j. Les valeurs اللي غيكونوا هنايا هما هاد la somme، واحد زد عليها ثلاثة زد عليها واحد زد عليها جوج كتعطينا سبعة. La même chose 8 9 6. هنايا عاوتاني واحد زد عليه صفر زد عليه جوج زد عليه صفر، donc غادي تعطينا 3 15 5 7. L'effectif total هاد الصف كامل اولا هاد الصف كامل راه كيعطينا 30. مزيان. Donc بعد ما قدينا هاد la table كندوزو باش نديرو la distribution marginale de x. Donc la distribution marginale de x راكم شفتو كيفاش كناخذ les modalités ديال x، حيت بغيت la distribution marginale de x مع l'effectif marginal de x. غادي يعطينا une table بحال هاد الشكل، d'accord؟ غادي نحط هنايا شنو؟ غادي نحط x i وهنايا n i point. شنو غنحط هنا؟ غنحط les modalités اللي كياخذ x اللي هما 0 1 2 3. منين جبتهم؟ جبتهم من هنا. هنايا شنو غنحط؟ L'effectif marginal de x اللي هو 7 8 9 6، 7 8 9 6. L'effectif total هو 30. هنايا نقدر نحسب كاع داكشي اللي بغيت. الا بغينا نحسبو par exemple la moyenne marginale de x، c'est-à-dire x double barre اللي هي 1 sur n في la somme من 1 حتى p ديال x i في n i point، يعني 1 على n. شحال هو n؟ 30. 1 على 30 في la somme ديال x i في n i point. شنو زعما x i في n i point؟ يعني x i الاولى في n i الاولى زائد x i الثانيه في x i الثانيه في n i الثانيه، وانت غادي. يعني 0 في 7 زائد 1 في 8 زائد 2 في 9 زائد 3 في 6. هادشي كامل كتقسمو على 30. في la fin الا درتوها في la calculatrice غادي تلقاو 1.46 6 6 par majoration. الا كان الرقم الثالث فايت 5 راه كنديرو فاصل كنماجوريو هذا كيولي 1.47. Donc voilà c'est la moyenne marginale ديال x. Passons maintenant pour calculer la moyenne marginale de y. الشباب ياك بعدا كلشي واضح؟ واش متبعين معايا ولا لا؟ واش هادشي واضح؟ الصوت ولا الكتابه كتبان، ال contenu كذلك. Donc كنشوف les commentaires ديالكم، قولوا لي واش متبعين معايا مزيان ولا لا. Bien, بالنسبة اللي كيدورونجيوه les commentaires، راه يقدر يدوز les commentaires هكا باش يبان ليه le tableau بوحدو، d'accord؟ باش تبان ليه غير live. دوزو صبعكم فوق le tactile. بالنسبة للناس اللي متبعين من التليفون، دوزو صبعكم باش تحيدوا les commentaires. بالنسبة للناس اللي متبعين في l'ordinateur، donc déjà راه ما يحتاجوش، راه يقدروا يحافظوا غير يديروا plein écran وغيشوفوا ال live كامل. Donc on passe pour calculer la variance, d'accord? Donc نحسبوا la variance. نذكر la formule ديال la variance marginale de x راه هي 1 sur n في la somme ديال x i moins x double barre au carré في n i point. يعني شنو؟ يعني كتمشي لك x i، كتنقص منه la moyenne، ترفعو بال carré وكتضربو في l'effectif وانت غادي. يعني كتساوي 1 على n اللي هو 30 في la somme اللي هي شنو؟ Donc ركزوا معايا في هاد la somme كيفاش غادي تحسب. اش كدير؟ كتحل واحد القوس كبير، كتقول x i صفر الاولى ناقص la moyenne. شحال لقينا في la moyenne؟ لقينا فيها، donc rappelez-vous que x double barre لقينا 1.47، يعني صفر ناقص 1.47، رفعها أس 2 وضربها في l'effectif ديالها. شحال هو l'effectif ديال صفر؟ هو 7. في 7، ضربها في 7، زائد ال x i الثانية اللي هي واحد ناقص la moyenne 1.47، رفعها أس 2 مضروبة في l'effectif ديالها. شحال هو l'effectif ديالها؟ 8. زائد la modalité الثانية واللي هي جوج ناقص la moyenne، رفعها au carré وضربها في l'effectif ديالها. شحال هو l'effectif ديال جوج؟ هو 9. زائد la modalité الاخرانية واللي هي 3 مضروبه، plutôt 3 ناقص la moyenne 1.74 47 أس 2 في l'effectif ديالها اللي هو 6. سد دابا القوس هذا. كتحسب هذا الشيء كامل في la calculatrice، عاد كتقسمو على 30، d'accord? حسبوا هذا الشيء كامل وقسمو على 30، غادي نلقاو في la variance، donc ال variance de x غادي نلقاو فيها 1.11 تقريبا، 1.11، d'accord? ديال la variance marginale ديال x. L'écart type marginal de x راه هو الجذر ديال la variance marginale de x، يعني الجذر ديال 1.11 اللي كنلقاو فيها، درنا لها الجذر، 1.05، 1,05, c'est l'écart type marginal de x. Donc voilà une application على la moyenne, la variance ou l'écart type ديال la distribution marginale ديال x. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي درنا دابا. نعاودوا نطبقوه mais pour le cas ديال la distribution marginale de y. Donc نخلي لكم le tableau بالنسبة للناس اللي بغاو نقلوا la correction ولا شي حاجه، une minute ونمسحوا ونكملوا. Allez, on continue. ندوزو la distribution marginale ديال Y هاد المرة. Donc راه نفس المفاهيم، juste كنقلبو الأمورية وصافي. Voilà, donc la distribution marginale de Y راه نفس الشيء. عندي une table de contingence فيها جوج ديال les variables، فيها x et y. انا بغيت ندرس x، راه درسناه قبيله، شفنا كيفاش كنديروا له. دابا بغينا ندرسو y، يعني بغيت نقاد la distribution marginale de y، يعني ال variable هنا شكون غيكون عندي؟ هو y، و l'effectif غيكون l'effectif marginal de y اللي مقابل معاه. فاش درنا ديال x خدينا اللي مقابل معاه، دابا غنديرو ديال y، غناخدو اللي مقابل معاه، وغتكون عندي une table بهذا الشكل هذا. هنا غادي نكلاسي les modalités اللي كناخد y, d'accord? C'est-à-dire y j، ما غنسميش y i لان i بحال قلتي الكنية ديال x، alors que j هي الكنية ديال y. Alors i y. هذاك y كياخذ les modalités y 1، y 2، y 3. باش ما تلفوش تقولوا منين جبنا هاد la colonne، راه هي هاد la ligne، راه غير هادي رديناها colonne tout simplement، راه ما درناش شي حاجه. ها هي y 1، ها هي، ها y 2، ها هي y 3، ainsi de suite. هاد l'effectif هذا منين جا؟ راه tout simplement هو هاد l'effectif اللي مقابل معاه، ها n point 1، ها n point 1، n point 2، الى اخره حتى n point q. الا جمعت هذا كامل غنلقى l'effectif total. Donc هنايا les paramètres حتى هما عندها. Donc عندنا بلاتي قبل ما نديرو هنا، voilà. Donc la moyenne marginale de y، donc هي الاولى. La moyenne marginale de y، الا كانت ديال x سميتها x double barre، ديال y غتسمى y double barre. اشنو غتكون كتسوى؟ غتكون كتسوى واحد على n بحالها في la somme من i، ماشي i، c'est j. Donc ردوا البال، حيت ما بقيتش كنهضر على x اللي عنده i، وليت كنهضر على y اللي عنده j. Donc من j كتساوي واحد حتى j كتساوي اش؟ شحال عندي من modalité ديال y؟ شوفوا هنايا عندي q حتى لواحد العدد q، يقدر يكون 3، 4، اللي بغا يكون. ديال شنو؟ ديال y j مضروبه، y j مضروبه في l'effectif اللي قدامه، يعني مضروبه في n point j، مضروبه في n point j، d'accord؟ Donc هنا c'est n point j. بالنسبه la variance V ديال y، راه هي واحد على n في la somme من واحد حتى ل q ديال شنو؟ ديال y j moins y double barre le tout au carré مضروبه في n point j. راه بحال ديال x، غير كنقلبوا القضيه وصافي، في بلاصه x ولا y. Et finalement l'écart type ديال y هو شنو؟ هو الجذر ديال la variance ديال y tout simplement. Donc هادو هما les formules، نوتيوهم ون appliquer هم على l'exemple. Donc, je vais effacer le tableau pour passer. نخدموا le même exemple، نخرجوا منه la distribution marginale de y. Voilà, donc on a le même exemple, c'est l'exemple numéro 1. عندي هاد la distribution هذه اللي هي اللي كنا خدامين بها. Donc c'est هنايا x، هنايا y. D'accord؟ Donc هاد la distribution، اول حاجه باش نخرج منها la distribution marginale de y، راه كيخصني نحسب l'effectif marginal، c'est-à-dire كيخصني نحسب n i point ونحسب n point j. هذه اول حاجه. راه باين دابا كيفاش كنحسبوا هادشي. Donc هنا راه عندنا 7، 8، 9، 6، وهنايا عندنا 3، 15، 3، 15، 5، 7، d'accord؟ L'effectif total راه هو 30. Donc باش نقادو la distribution marginale ديال y، غادي ناخذ les modalités ديال y نلاقيهم مع l'effectif marginal ديال y، غادي نمثلهم في un tableau comme le suivant. Donc قلنا غناخذ les modalités ديال y، c'est-à-dire غتكون عندي هنايا y j. شنو هما les modalités اللي كياخذ y؟ 0، 1، 2، 3، 0، 1، 2، 3. L'effectif شنو غنحط هنا؟ غنحط l'effectif اللي مقابل مع y، اللي هو هذا اللي سميتو n point j، اللي فيه شنو؟ 3، 15، 5، 7، 3، 15، 5، 7. L'effectif total bien sûr راه هو 30، d'accord؟ الا جينا نحسبوا دابا les paramètres، c'est-à-dire نحسب la moyenne. Donc x double barre، نذكر بالعلاقه ديالتها، راه هي، non، plutôt هنايا c'est y، عفوا، ما بقيناش دابا في x، ولينا في y، راه هي 1 sur n في la somme من واحد حتى q ديال x i، non mais y j fois n point j. Alors application، y double barre غيكون واحد على 30، l'effectif total هو 30، في هاد la somme 0 في 3. زائد 1 في 15 زائد 3 2 في 5 زائد 3 في 7. غنحسبوا هادشي كامل وكنقسموه على 30 وكنلقاو باللي y double barre راه كيساوي 1.53 تقريبا. يمكن لكم تفيريفيو شوفوا واش لقينا les mêmes valeurs او لا درت شي خطا في الحساب. Pour la variance نحسبوا دابا la variance V ديال y، la variance marginale de y اللي كتساوي 1 على n في la somme من 1 حتى q ديال y j moins y double barre au carré fois n point j. Alors شنو كتسوى لنا هاد la variance؟ Donc V de y راه هي 1 على l'effectif total اللي هو 30 في اش فتح واحد القوس، وغنعاودو نفس العمليه اللي درنا ل x. غادي ناخذ la modalité الاولى ديال y اللي هي 0، نقص منها la moyenne ديال y اللي هي 1.53، ارفعها au carré وضربها في l'effectif ديالها اللي هو 3، زائد حيت c'est une somme، زائد اللي تابعو la modalité الثانيه ديال y واللي هي 1، نقص منها la moyenne 1.53 وضربها في l'effectif ديالها اللي هو 15، زائد la modalité الثالثه ديال y واللي هي 2 ناقص la moyenne مضروبه في l'effectif ديالها اللي هو 5، et زائد اخر modalité واللي هي 3 ناقص la moyenne مضروبه في 7. كنجمعوا هذا الحساب كامل كنشوفوا شحال كتعطينا V ديال x، plutôt V ديال y، d'accord. V ديال y غادي نلقاو 0.91 تقريبا، d'accord. Bien sûr l'écart type راه باين هو الجذر ديال 0.91 كنلقاو فيه 0.95 l'écart type ديال y. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا هذه القضيه هذه. Et on passe من بعد ما نقولوا la correction on passe لواحد la notion واحده اخرى اللي هي les distributions conditionnelles. يلا نكملوا. عافاكم خليو les commentaires دابا، خليو les commentaires حتى نساليو la partie ديال ال cours وغنحط لكم exercice ونعطيكم واحد المهله باش انكم تناقشوا l'exercice de A à Z. دابا غير انتبهوا معايا عافاكم. Donc قلنا غادي ندوزو la distribution conditionnelle، d'accord. La distribution conditionnelle ديال x اولا ديال y، d'accord. Donc نبداو بالاولى. اشنو زعما la distribution conditionnelle؟ انتبهوا معايا عافاكم، هذه راه دائما كنلقاوها في l'examen وراه شحال من واحد ما كيعرفش يتعامل معاها puisque راه ساهله هي. La distribution conditionnelle، condition جات conditionnelle جات من condition، و condition هي شرط. Alors شنو كتعني conditionnelle؟ اعطيني la distribution ديال x بالشرط او لا علما ان y مفيكسيه في واحد العدد y j. تفهمنا؟ La distribution conditionnelle de x sachant que y كيساوي شي y j، راه بحال قلت لك عطيني واحد الجدول جديد les modalités اللي فيه راه ديال x. فهمنا؟ Les modalités ديال x يعني ال variable هو x، ولكن l'effectif ماشي غتاخذ marginal حيت ما سميتهاش la distribution marginale، سميتها conditionnelle. يعني l'effectif اللي غتاخذ ديال l'effectif ديال ديك la condition اللي عطاو. مثلا الا قال لك عطيني la distribution conditionnelle ديال x علما ان y مثلا كتساوي y جوج، اش غادي دير؟ Tout simplement غادي تقاد un nouveau tableau حداه، غادي تحط هنا les modalités ديال x puisque بغاو هما ديال x conditionnelle de x، غتحط les modalités اللي كياخذ x كاملين كيف ما هما. Donc غادي نكتبها هنايا les modalités de x x y، فهمنا؟ ها les modalités x copier-coller هنايا. دابا l'effectif اللي غتحط قدامهم شكون هو؟ ماشي هو l'effectif marginal اللي مقابل معاه، لا، داكشي خليناه في ال marginal. دابا la conditionnelle غادي تشوف l'effectif على حساب ديك la condition. الا قال لك sachant que y كيساوي y جوج، شوف فين هي y جوج، ها y واحد ها y جوج، c'est-à-dire غادي ناخذ هذا l'effectif هذا هو اللي غنحطوه هنا. داكشي علاش en général كنسمو هاد l'effectif nG. شكون هي G؟ هي هذيك la condition اللي قال لي y يساوي y اش y واحد، يعني l'y الاول او الثاني ولا الثالث ولا الرابع. هنايا للاشارة فقط، راه عندكم deux cas باش يعطوكم هذه القضية هذه. يا اما غادي يقول لكم y sachant que y كتساوي y G، يعني شوف انت شكون هو G. مثلا يقدر يقول لك y واحد او لا y جوج او لا الى اخره. شوف شكون هو انت، اش من y علاش خدامين. او لا يقول لك y كتساوي واحد العدد الفا، ماشي كتعطيك y شي حاجه. y يقول لك sachant que y مثلا كيساوي جوج، ماشي y G، ماشي G اللي كيساوي جوج، y كيساوي جوج. هذيك الساعة انت غادي تمشي فينا هي جوج هنايا، قلب على جوج هنا فينا هي، ماشي y الثاني وانما la valeur deux، قلب عليها فينا بلاصة في la table، تقدر تكون هنا ولا هنا ولا هنا، المهم جوج. خذ داك السطر كامل اللي معاهم. فهمنا؟ نابليكيو هادشي على exemple باش تفهموا مزيان. Mais je crois après قبل بعدا نحطوا les paramètres, d'accord؟ Alors, في le cas ديال la distribution conditionnelle de xG، اش كتعني دابا هاد الكتبه؟ هاد الكتبة راه غير اختزلنا، هادي راه اختزال ديال ان ال variable هو x وال y فاش مفيكسي في les valeurs y G. يعني مثلا الا قلت لك اعطيني la distribution conditionnelle ديال x 3، اشنو كتعني هذه الكتبه؟ ولكن حتى يقولوا لك conditionnelle x 3، يعني ان ال variable هذه شنو كتعني؟ كتعني بلي ال variable هو x، علما هاد sach كتعني sachant que او بحيث ان هذاك ال variable y راه مفيكسي في y 3. فهمنا؟ راه هذه هي هذه، واضح؟ Alors هنا en général la distribution conditionnelle de xG، اول حاجة نبداو ب la moyenne conditionnelle ديال xG. قبل ما دير la moyenne conditionnelle ديال xG خاصك تقاد la distribution conditionnelle هو الاول. من بعد كتجي كتحسب، بغيت la moyenne conditionnelle ديال x، باينة x double barre، وشوف اش من G عطيك هنا، يعني x double barre G اش كتسوى؟ هي واحد ماشي على N total، attention راه ماشي على N total. شكون هو N total دابا بالنسبة ليا هنايا؟ الا جمعت هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا غيعطيني واحد العدد هنا اللي هو N point G. هذا العدد راه ماشي هو l'effectif total، وانما هو l'effectif total فقط ديال هاد la distribution، يعني واحد على N point G في la somme من واحد حتى نشوف شحال من modalité كاينه في x هو P ديال x i fois N i fois N point G. Donc fois N I, voilà, fois N I G. علما أن G راها constante. G ثابتة على حسب شنو ال condition عطاك. La variance marginale ديال x G هي واحد على N point G، بنفس الطريقة la variance ما كيتبدل والو، في la somme من واحد حتى P ديال x i ناقص x double barre le tout au carré fois N i G. Bien sûr G constante. شنو زعما constante؟ هي هذيك la condition مفيكسيا. L'écart type ديال x double barre ديال x G راه هو الجذر ديال la variance ديال x G. هذه حاجة هذه عامة دائما. نقلوا عفاكم هاد les formules، عارفين كاين شي واحد عنده شي مشكل هنايا، راه غادي نابليكوها في l'exemple وغتبان لكم الامور راه بسيطة. يلا نكملوا. Donc travaillons sur un exemple ديال le cas de la distribution conditionnelle. هنايا عندنا le même exemple اللي كنا خدمناه في الاول كاع، رافقنا في le cours كامل. Exemple واحد، بغينا la distribution conditionnelle ديال x. Sachant, علما، هاد slash كتعني علما ان y كيساوي واحد، y كيساوي واحد، ماشي y كتساوي y واحد، ولكن y براسو كيساوي واحد، ماشي y الاول وانما y كيساوي واحد. Donc هنا ال variable راه معروف، ال variable شكون هو؟ واش x ولا y؟ ال variable هو x، لان بغينا la distribution conditionnelle de x. Donc غنقاد un nouveau tableau غادي نحط فيه les modalités ديال x. Donc déjà هنا راه عندي x y، هنا غنحط les modalités اللي كياخذ x. Donc x i شنو كياخذ؟ 0 1 2 3، 0 1 2 3. دابا هنا l'effectif، اش من effectif غنحط؟ y كيساوي واحد. سير هنا قلب فينا هو y كيساوي واحد، هو هذا. لو كان قالوا لنا x sachant y كتساوي y واحد، راه هذه ماشي هي هذه، هذه ماشي هي هذه. y كتساوي واحد ماشي هي y كتساوي y واحد، حيت y كتساوي واحد هو هذا la valeur هذا، فهمنا؟ هذا هو y كيساوي واحد. اما y كيساوي y واحد راه هو هذا اللي هنا، ها هو y واحد هو هذا y الاول. حنا دابا عندنا y كيساوي واحد، donc غنخدم بهذا. Alors غنحط l'effectif. Donc هنا غادي يكون N اش غيكون N i اش من j اللي فيكسينا واحد، او plutôt هذه شنو هي؟ غادي N i واحد N i جوج. Donc هنا غيكون l'effectif هذا 3 4 4 4، donc 3 4 4 et 4. دابا pour le calcul, bien sûr, la somme شحال غادي تعطينا؟ 3 4 4 4 غتعطينا la somme, l'effectif total ديال هاد la distribution هو 15. الا بغينا نحسبوا لها la moyenne ديالتها راه c'est très simple، x double barre، ولكن اش من condition هنا؟ اش من عدد غادي نحط هنايا؟ واش غنحط واحد؟ لا، غنحط جوج. علاش جوج؟ حيت y واحد، y كتساوي واحد هي هذه. فاش من j فاش جات؟ اش من colonne فاش جات؟ جات في la colonne الثانيه، donc سميتها x double barre كتساوي واحد على n. وشحال هو n؟ C'est 15 في la somme من واحد حتى لاش. شوف شحال من modalité عندك، عندك اربعه les modalités ديال x، طال اربعه ديال x i fois N i، N i اش؟ N i جوج، هادشي علاش قلنا j constante، d'accord. Donc x double barre 2 égale واحد على 15 في la somme ديال صفر في 3 زائد واحد في 4 زائد جوج في 4 زائد 3 في 4، d'accord. Donc نحسبوا هادي نشوفوا شحال غادي تعطينا هاد la moyenne conditionnelle، ما حسبتهاش انا déjà. Donc 0 3 3 زائد 4 زائد 8 زائد 12 تساوي divisé par 30, plutôt divisé par 15، اللي هي 1.8. Donc x double barre 2 égale 1,8. Pour la variance, نحسبوا دابا la variance conditionnelle ديال x2. Donc غتكون هي واحد على n اللي هو 15 في la somme من واحد حتى ل 4 ديال x i moins x double barre 2 au carré fois N i 2 اللي كتساوي، donc شحال غادي تعطينا؟ واحد على 15. Donc x i الاولى zéro ناقص la moyenne اللي لقينا 1.8، رفعها ال carré ضربها في l'effectif ديالها، زائد x i الثانية واحد نقص منها la moyenne 1.8، رفعها بال carré وضربها في l'effectif ديالها 4، زائد x i الثالثة جوج نقص منها la moyenne، رفعها carré وضربها في l'effectif ديالها اللي هو 4، زائد شنو درت هنا؟ Voilà هي هذيك la modalité الرابعة اللي هي 3 ناقص la moyenne 1.8 في l'effectif ديالها اللي هو 4. Donc c'est tout. نقدروا نحسبوا هادشي، شوفوا شحال غادي يعطيكم، d'accord. Donc calculer، شوفوا شحال غنلقاو هنا. يلا donc هادي راه غادي تحسبوها، راه c'est très facile. انا ما حسبتهاش déjà باش ما نضيعش الوقت، نكملو. Donc حيت باقي لنا un exercice d'examen خصنا نخدمو في الاخر. Alors on passe maintenant à la distribution marginale ديال Y, sachant que X مفيكسيه في شي عدد، donc العكس يعني. Donc la distribution marginale ديال Y, sachant X مفيكسي في واحد XI. دابا ال variable هنايا راه هو Y. L'effectif غنجيبو من ديك la condition فينا بلاصه نفيكسي X. Alors غادي نمثلو un autre tableau بحال هذا الشكل، غادي تكون عندي فيه les modalités ديال Y هنايا. Donc هنايا غادي تكون Y j. هاد l'effectif منين غنجيبو؟ شوف على حسب اش من effectif فاش نفيكسيا X. مثلا الا قال لك X كتساوي X 3، يعني غادي تاخذ كاع l'effectif اللي كاين في X 3. فين هي X 3؟ ها X 1، ها X 2، ها X 3، يعني كاع هاد السطر هذا اللي كاين هنا غدير لك copier coller وغتحطو هنايا. Bien sûr حتى هي عندها les paramètres ديالها، d'accord، نفس الشيء بحال le cas ديال X. Donc نقدروا نحسبوهم. Donc ملي كتكون عندي la table بحال هاد الشكل، la distribution conditionnelle، donc la moyenne conditionnelle ديال Y i، c'est-à-dire Y double barre i، حيت مفيكسيه في i، كتساوي شنو؟ واحد على n i point. الا جمعتي هادو غتلقى n i point. شكون هو هاد i؟ على حسب اش من condition عطاوك. شوف كتكون donnée في l'exercice. في la somme من واحد حتى q. علاش q؟ حيت العدد les modalités ديال Y هو q، يعني q ديال les modalités Y. في اش؟ في Y j fois n i j. وهنايا شكون اللي عندي constante؟ I راه c'est une constante. La variance، donc la variance ديال Y راه هي واحد على n i point، حيت l'effectif total في هذه الحاله راه هو n i point. في la somme من واحد حتى q ديال Y j moins Y double barre le tout au carré fois n i j. Bien sûr j i راه c'est une constante. Et finalement l'écart type ديال Y, donc G, Y, I, l'écart type ديال Y, I, c'est la racine ديال la variance ديال Y, I, tout simplement. ديما l'écart type هو الجذر ديال la variance. نوطيو هاد les formules ونابليكيوهم على l'exemple ونافونسيو شويه. يلا donc عندنا l'exemple، دائما عندنا le même exemple. هنا بغينا la distribution conditionnelle ديال Y، sachant علما ان X كتساوي 3، يعني X مفيكسيه X كتساوي 3، يعني دابا ال variable راه هو Y هو هذا، ولكن l'effectif شكون اللي غادي ناخذ؟ غادي ناخذ l'effectif ديال X كتساوي فيه 3. ها هو X، فين هي 3؟ هي هذه 3. شحال هو l'effectif اللي عنده؟ هو هذا 0 4 1 1. Donc نقادو un tableau ونعمرو l'effectif. Donc عندي ال variable قلنا c'est Y j هو ال variable كياخذ les modalités. Donc ها هو X Y 0 1 2 3. L'effectif اللي كياخذ شنو هو؟ Donc كياخذ l'effectif n 3 j. علاش n 3 j؟ Normalement n i j، ولكن i راه مفيكسيا، لا plutôt ماشي 3 عفوا. X كتساوي 3، فين هي؟ هي هذه. شحال هو ال i ديال هذه؟ هو 4. علاش؟ حيت 1 2 3 4. Donc n 4 j. J خلاص راه variable كيتبدل. شنو هو هذا l'effectif؟ هو 0 4 1 et 1. Donc هذه هي la distribution conditionnelle ديال Y sachant que X égale 3. دابا الا بغينا نحسبوا منها les paramètres ديالها، c'est-à-dire نحسب par exemple la moyenne. Donc X ou plutôt Y. double barre اش من y؟ شنو هي ال condition؟ شنو هو العدد اللي غيكون هنا؟ هو هذاك i فاش نفيكسي x. فاش نفيكسي x هذه ال i ديالو هو 4، واحد على l'effectif total ديالها اللي هو شحال؟ 1 4 زائد 1 زائد 1 اللي هو 6، donc 1 على 6 في la somme من 1 حتى ل 4. علاش 4؟ حيت عندي 4 les modalités ديال x ديال y j fois n 4 j اللي هي 1 على 6. y الاولى صفر في l'effectif اللي قدامها صفر، زائد y الثانية واحد في l'effectif اللي قدامها 4، زائد y الثالثة جوج في l'effectif اللي قدامها واحد، زائد y الرابعة ثلاثة في l'effectif اللي قدامها واحد نيت. Donc vous faites les calculs، نحسب معاكم هنا. Donc غادي تعطينا 4 زائد جوج زائد 3 اللي هي 9 مقسومة على 6. Donc كنلقاو 1.5 اللي كان الحساب ديالي صحيح. Donc y 4 double barre هي 1.5. Donc بنفس الطريقة غادي تحسبوا la variance، d'accord؟ La variance راه c'est juste des calculs à faire بحال الشكل ديال بحال le cas ديال la variance conditionnelle ديال x، juste هاد المرة pour y. Donc j'espère نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي اللي درنا حتى لدابا، d'accord؟ Et on passe les paramètres et les coefficients. Bien. Donc هذه تقريبا اخر partie اللي كاينه، ou plutôt ما قبل الاخير، mais في هذا ال live هذا غادي تكون اخر partie في هذا ال live هذا اللي هما les paramètres et les coefficients. Donc les paramètres les coefficients دائما كيتحطوا لنا في l'examen، خصنا نعرفوا نحسبوهم. راه شي حاجة اللي calcul direct statistique. راه كنعاود نقول لكم les modules ديال statistique او ال module ديال l'analyse mathématique بالنسبة للناس l'économie راه ce sont des modules ديال الواحد يجي فيهم 18 19، d'accord؟ Je plaisante pas. شي حاجة اللي très simple، ماشي شي حاجة اللي معقدة ولا خصكم غير تكونوا ضبطوا الحساب، ولكن هذا ما كيعنيش انكم تحضروهم. راه شحال من واحد حضر les modules وجاب فيهم des notes اللي هما critiques، des notes catastrophiques. Donc حاولوا عافاكم تركزوا معايا. اول حاجة les paramètres، في les paramètres les coefficients غادي نشوفوا ما يسمى la covariance. Donc la covariance entre x y، غنعطيكم la formule وانتم نوتيوها. Donc covariance entre x et y هي شنو؟ هي واحد على n l'effectif total في la somme من i كتساوي واحد حتى i كتساوي p ديال x ديال la somme من j كتساوي واحد حتى j كتساوي q ديال x i fois y j fois n i j، هذا moins x double barre fois y double barre، يعني هذه راه ما داخلاش معاهم في la somme، d'accord؟ يلا نوطيو la formule عافاكم، نوطيو la formule باش نابليكيوها في الحساب. Donc هنايا هذه نقدروا نقولوا بوحدها، d'accord؟ ما داخلاش مع هذا حتى كتحسب هاد la somme كاملة، كتسمى double somme هاد la somme كاملة، عاد كتنقص منها la moyenne ديال x مضروبة في la moyenne ديال y، d'accord؟ حتى كتحسب هادشي كامل عاد كتحسب فيه، كتنقص منه x double barre y double barre. هنا كيفاش كنحسبوا هاد double somme؟ كيفاش كيتحسب la double somme؟ راه c'est tout simplement كتساوي. Donc ال covariance شنو هي؟ دائما هي واحد على n شنو؟ عندي les variables هنايا في هاد la somme هو كاين i وكاين j، بجوجهم كيتبدلوا، يعني الاول في الاول في الاول زائد الى اخره. يعني هذه غتعطيني x واحد في y واحد في n واحد واحد زائد x واحد y جوج في n واحد جوج زائد x واحد في y ثلاثة في n واحد ثلاثة زائد، كتبقى غادي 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 حتى لاخر modalité اللي هي x P في Y Q في N و P Q، كتسد القوس وكتنقص لنا X double barre fois Y double barre. Donc bien sûr هذا الشرح ديالها راه شويه compliqué, d'accord, كيبان شويه في شكل شويه ما عندكش ما كاينش كيفاش نحسبوه, mais une fois نديرو l'exemple راه غيبان لكم que c'est très très facile باش تحسبوا هاد le double solde, d'accord. Juste notez la formule باش تكونوا عارفينها. غنعطيكم la méthode pratique كيفاش تحسبها من la table rapidement. يلا. يلا نخدمو exemple. دائما l'exemple اللي عندنا في الاول, d'accord. Donc عندي هذا l'exemple هذا بغيت نحسب منه la covariance. يلا عافاكم حطوا دوك les claviers، حطوا les claviers وانتبهوا معايا ال calcul ديال la covariance كيفاش غادي نديرو نحسبوها، راه دائما غتلاقاو معها في l'examen. Donc انتبهوا بعدا كيفاش غادي تحسب la covariance entre X Y. دابا نساو العلاقه، ردوا معايا البال ال pratique. اول حاجه خاصني نكون بعدا حاط X double barre و Y double barre، حيت الا رديتو في البال في العلاقه راه كاينين، donc خاصهم يكونوا déjà محسوبين. الا قالوا لك calculer covariance راه اول حاجه بعدا خاصك تكون calculer la moyenne ديال X و calculer la moyenne ديال Y. Donc ال X كنا لقينا فيه 1.47، ال Y الا عقلت كنا لقينا فيه voilà 1.53. فهمنا؟ Donc ديروا un flash-back شوفوا واش هما هادو les valeurs اللي كنا لقينا ولا لا. Voilà, donc هما هادوك. يلا donc نتابعوا معايا la covariance. Donc covariance entre X Y اش غادي تسوى؟ غتسوى اول حاجه كنفتح واحد المعقوفه كنقول واحد على n، n هو l'effectif total، l'effectif total راه عندي هنايا هو 30. انا شنو بغيت ندير؟ بغيت نحسب ال covariance ديال هاد l'étude هادي X Y واحد على n، واحد على 30 في اشنو؟ كدوز على هاد l'effectif اللي عندك الوسط، راه بلا l'effectif marginal، راه ما درناش كاع l'effectif marginal الا ما عندوش شي دخل هنايا، الا في la moyenne راه déjà حسبناها. كدوز على واحد بواحد في هاد l'effectif اللي عندك، كل واحد واحد بواحد كتضربو في ال X ديالو في ال Y ديالو tout simplement، وكتزيد عليه الاخر اللي تابعو. لا مبالغ l'effectif الاول اللي عندي هنا هو X، هو واحد ديال من؟ ديال صفر وديال صفر. Alors غادي ندير واحد في صفر في صفر زائد l'effectif اللي تابعو هو 3 ديال من؟ ديال واحد وديال صفر. Alors 3 في واحد في صفر زائد l'effectif اللي تابعو ديال جوج وديال صفر، donc واحد في جوج في صفر زائد l'effectif اللي تابعو اللي هو جوج ديال من؟ ديال 3 وديال صفر. 3 يعني l'effectif هو جوج في 3 في صفر زائد. ها انت ساليتي السطر الاول، كتنزل للسطر التحتاني كتعاود نفس العمليه، يعني صفر في صفر في واحد، صفر في صفر في واحد زائد 4 في واحد في واحد، ou plutôt هنايا voilà 4 في واحد في واحد، 4 في واحد في واحد زائد l'effectif اللي تابعو واحد في جوج في واحد، 1 2 1 plus 3 في 3 في واحد، 3 في 3 في واحد plus السطر الثالث جوج في صفر في جوج، 2 fois 0 fois 2 plus 4 fois 1 fois 2. Donc هادشي اللي ديال الدراري الصغار، d'accord. Donc 4 fois 1 plutôt fois 2 زائد 2 fois 2 fois 2 الى اخره. كتبقى غادي كتكمل، d'accord، كدوز عليهم كاملين، فهمنا كاملين. Donc نكمل 2 fois 2 fois 2. 1 fois 3 fois 2 plus 1 fois 3 fois 2 plus السطر الاخير 0 في 0 في 3 الى اخره، حتى كدوز عليهم كاملين. Bien sûr هادشي هذا كامل اللي درتيه هنايا كتجمعو في قوس هاد la somme كامله، كتقسمها على 30 هو الاول، عاد كنقصو منها شنو؟ X double barre 1.47 مضروبه في 1.53. كتحسب هاد la somme كامله، كتقسمها على 30، كتشوف النتيجه اللي عطات، كتنقص منها هادي. راه ردوا البال، كاين اللي كيدير واحد الخطا خايب، كيحسب la somme كامله، كينقص منها هادي، عاد كيقسمها على 30. راه خطا، راه ديما القسمه والضرب كيسبقوا زائد وناقص، فهمنا؟ راه درت لكم انا اصلا بين قوسين باش تعرفوا بلي هذيك هي الاولى. Donc هنايا ملي غادي نحسبوا هاد la covariance entre X et Y، غادي نلقاو بلي النتيجه هي ناقص 0.11، d'accord؟ Donc هذه هي النتيجه ديال la covariance. عافاكم، واش كاين اللي شي واحد ما استوعبش هادشي اللي درناه هنا؟ واش كاين شي واحد ما فهمش هادشي اللي درناه هنايا دابا؟ كيفاش حسبنا هاد la somme؟ منين جبنا هاد الاعداد؟ Donc غنشوف les commentaires. Donc غادي نعاود نكتب لكم la formule هنايا الفوق كيفاش كنديرو نحسبو la covariance. Alors la covariance entre X et Y راه هي واحد على n في la somme ديال la somme ديال X i Y j n i j ناقص X double barre fois Y double barre. X double barre و Y double barre راه هما les moyennes marginales، راكم عرفتوهم كيفاش كيتحسبوا، ماشي مشكل. دابا هاد la somme هادي هي اللي فيها شويه ديال الاشكال. كيفاش غدير تحسب هاد la somme؟ راه قلت لك كيفاش غدير. كتمشي la table ديالك، la table de contingence، كدوز على l'effectif واحد بواحد، كاع هاد الخانات اللي كاينين عندك هنا في l'effectif راه ماشي حتى les modalités، غير l'effectif كدوز عليه واحد بواحد. كل effectif كضربو في مو با، ها مو هي Y و با هو X. Donc واحد في ال Y ديالو صفر، في ال X ديالو صفر، ها هي واحد صفر صفر، زائد اللي تابعو شنو تابعو؟ تابع ثلاثة، ثلاثة ديال من؟ ديال Y واحد وديال X في صفر، يعني زائد ثلاثة في واحد في صفر، ها هي ثلاثة في واحد في صفر، زائد اللي تابعاه اللي هي واحد ديال من هاد واحد ديال جوج وديال صفر، وحنا غاديين فيهم كاملين، كدوز على واحد ثلاثة واحد جوج، كدوز عليهم كاملين، d'accord؟ داكشي كامل كنجمعو، راه بيناتهم الزائد كاملين، كنقول هذا في هذا في هذا زائد هذا في هذا في هذا زائد هذا في هذا في هذا الى اخره. كتجمع ديك la somme كتقسمها على 30، عاد كتنقص منها X double barre في Y double barre. ندوزو لاخر coefficient عندنا واللي هو ال coefficient de corrélation linéaire. Donc نمسح le tableau باش libérer شويه l'espace. Ok, donc le coefficient de corrélation linéaire, donc هذا مهم تعرفوا كيفاش تحسبوه، و après شوفوا ال polycopié ديالكم عنده des interprétations ديالو، تاويلات، الا كان قدا وقدا، الا كان قدا وقدا شنو كنقولوا، راه parfois كيحطوا هاد les questions de cours. Alors le coefficient de corrélation linéaire كنرمزوا له ب r صغيره، هو شنو؟ C'est tout simplement la covariance entre X et Y مقسومه على l'écart type ديال X fois l'écart type ديال Y. هذا هو ال coefficient de corrélation linéaire tout simplement. كدير ال covariance، العدد ديال في ال covariance X Y مقسومه على l'écart type X في l'écart type ديال Y، راه غير تطبيق عددي وصافي، d'accord؟ ما يحتاجش كاع exemple. Donc notez هاد la formule باش نعطيكم واحد l'exercice نخدموه ان شاء الله. Ok, donc pas besoin نخدمو exemple. يلا donc نخدمو هذا l'exercice هذا اللي عندنا هنايا. Donc عندنا l'exercice اللي هو مأخوذ من l'examen ديال la session normale ديال العام الفايت 2017 من القطب الجامعي ايت ملول اللي تابع جامعه المزور باكادير. D'accord, donc عندنا هنا حطوا لنا déjà le tableau، هما عمرو من عندهم. هنا comme remarque، حنا شفنا غير le cas discret قبيله في دوك les calculs، درنا غير le cas discret. تفكروا شنو هو discret وال continu. ال discret كنحطوا اعداد، ال continu كنحطوا مجالات، فهمنا؟ Alors هنا شفنا ال calcul ديال discret باين. في le cas ديال ال continu اشنو كيتبدل؟ شنو غادي يتبدل الا عندي هنايا مجالات؟ راه ما كيتبدل والو، راه نفس القواعد كيبقاو، غير هو في عوض مثلا باش تحسب la moyenne، الا عندك هنايا مثلا voilà هذا نسموه هو x i وهذا هو y j، ملي غنبغي نحسب par exemple la moyenne، العدد اللي كاين هنا شنو هو؟ عندي مجال، ولكن شكون اللي كيمثل المجال؟ هو le centre de classe. الا عندكم واحد l'intervalle a b، راه le centre de classe ولا le centre de l'intervalle كنرمزو C i راه هو a plus b sur 2. يعني شنو؟ ملي نحط لكم شي تمرين فيه المجالات بحال هذا الشكل، راه tout simplement سيرو كل مجال حسبوا ليه ال centre de classe ديالو، ال centre de classe ديال 15 25، شوفوا شحال هو وحطوه هنايا في الجنب، خدموا به، هو اللي تولوا تخدموا به. عطاكم نتوما بحال une nouvelle colonne ديال x i، غير ما فيهاش المجال، فيها ال centre de classe. واش فهمتوا هذه القضيه ولا لا؟ باش تقدروا تخدموا التمرين. واش فهمتوا شنو كنديروا ملي كيكونوا عندي les intervalles، المجالات؟ ما عنديش قيم عاديه. دابا هنايا y ما فيهش المشكل، y فيه اعداد عاديه، ولكن بالنسبه ل x عندي مجالات. كيفاش غادي ندير نحسب وانا عندي المجالات؟ Tout simplement كنعوض كل مجال كنعوضو ب le centre de classe ديالو، مركز المجال. وكيفاش كندير نحسب مركز المجال؟ كندير le borne inférieure زائد le borne supérieur مقسوم على جوج. مثلا الا بغيت نحسب المركز المجال 15 25، غادي ندير 15 زائد 25 كتعطينا شحال؟ كتعطينا 40، 40 على جوج هي 20. Alors هنا نقدر نعوضو ب 20، d'accord، نقدروا نعوضوها ب 20. La même chose هنايا 25 زيد عليها 30 مقسومه على جوج غادي تعطينا 27.5. 30 زيد عليها 40 مقسومه على جوج، 30 زيد على 40 هي 7، هي 70 مقسومه على جوج هي 35، و 40 زيد عليها 60. Donc هنا غادي نلقاو بلي le centre de classe هو 50. تقدروا تعاودوا تفيريفيوهم، وهنا كنقدروا نكالكوليو directement نفس القواعد. Alors le travail à faire في هذا التمرين شنو هو؟ اول حاجه غادي تحسبوا la moyenne x double barre، la variance ديالها، l'écart type ديالها، l'y double barre، la variance ديالو، l'écart type ديالو. Après قالوا لكم هنا MO، ça veut dire quoi MO؟ C'est le mode ديال x. كي غادي تحسب le mode ديال x؟ شد بعدا هذاك x، قاد ليه la distribution marginale ديالو ديال x وحسب ليها le mode، راه باين le mode كيفاش كنحسبوه. La médiane، وهنايا حسبوا لينا x double barre sachant que y كتساوي واحد. Et finalement حسبوا la covariance et le coefficient de corrélation linéaire. اذا بهذا التمرين غادي نكونوا وصلنا للنهاية ديال هذا البث المباشر، هذه الحصة المباشرة اللي درنا اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا وخديتوا معلومات بخصوص ال chapitre ديال les séries statistiques de variables. نعاود نذكر بهذا الشيء اللي درنا. Donc درنا la distribution، درنا اول حاجة التقديم ديال les tableaux de contingence، كيفاش كنمثلوا كنجسدوا des données في une table بهذا الشكل وكيفاش كنقراو هاد les données. من بعد درنا la distribution marginale soit ديال x او لا ديال y و les paramètres اللي متعلقين بهم. Après شفنا les distributions conditionnelles كيفاش كنحسبوهم، et finalement quelques paramètres اللي هما la covariance و le coefficient de corrélation linéaire. Donc هنا غادي نوقفوا، نتمنى تكونوا استفدتوا. ما تبخلوش بال partage ديال هذا ال live، راكم عارفين شي حاجة اللي فيها استفاده، ماشي كنغنيو هنا ولا كنديروا شي حاجة ديال التفليه، mais حنا هنايا كنتعاونوا مع الطلبة ومع التلامذ اللي مقبلين على الامتحانات سواء ديال ال lycée او ديال l'université. Donc بارطاجيو هذا ال live، طاغيو صحابكم باش كلشي يستافد وباش تعم الاستفادة. ان شاء الله التمرين انا غادي نحاول نحط لكم après صحيح او نديروا live اخر نصحوا فيه l'exercice. Bien sûr هذا ال live راه غادي يبقى بالنسبة للناس اللي ما قدروش انهم يتفرجوا فيه باش يعاودوا يتفرجوا فيه على خاطرهم. غادي نحاولوا ان شاء الله نديروا d'autres séances، حصص مباشرة اخرى على شكل live، سواء في ال module ديال statistique descriptive او لا في ال module ديال l'analyse mathématique، بالخصوص ال chapitre ديال l'intégrale وال chapitre ديال développement limité وال chapitre ديال les fonctions de plusieurs variables. كان معكم الاستاذ اسحاق غانم، السلام عليكم.